بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سعيد جدا بلقائكم في هذه الحلقة الجديدة، ومرحبا بكم في موضوع جديد. اليوم موضوع مهم جدا، وسنحاول أن نتعرف على خفاياه وعلى أسراره وعلى دوافعه. موضوع اليوم هو حول تعليق الإمارات العربية المتحدة منح التأشيرة لمواطني 13 دولة، وأغلبها بطبيعة الحال دول عربية. وكما قلت سوف نتعرف على دوافع الإمارات التي دفعتها، الدوافع الحقيقية التي دفعتها إلى اتخاذ هذا القرار. لكن قبل أن نبدأ الحلقة عندي طلب رجاء وتكرما، هو أن تشجعوا القناة وتبدأوا من الآن عبر الضغط على زر الإعجاب بكثافة، وأن تشاركوا الفيديو بكثافة حتى يصل الموضوع وحتى تعم الفائدة إن شاء الله وتشجيع لنا، وبارك الله فيكم. إذا نبدأ على بركة الله. ففي الأيام القليلة الماضية كما يعلم الجميع، اتخذت الإمارات العربية المتحدة قرارا مفاجئا، وهو بتعليق منح تأشيرة لمواطني 13 دولة. رويترز التي أوردت الخبر، وحسب مصادر مطلعة وقريبة من مراكز القرار في الإمارات العربية المتحدة، قالت بأن هذا الوقف هو مؤقت فقط. وهذا المصدر أيضا قال بأن القرار اتخذ بسبب مخاوف أمنية، وأرجو أن تسطروا جيدا وأن نتذكر جميعا كلمة مخاوف أمنية، لأن فعلا هناك مخاوف أمنية متعلقة بأحداث وحدث سوف يقع خصوصا في شهر دجنبر. هذا القرار الذي اتخذته الإمارات العربية المتحدة مع الأسف تزامن مع قرار آخر، وهو إعفاء مواطني دولة إسرائيل من التأشيرة. نعود إلى موضوع مخاوف أمنية. المخاوف التي تتكلم عنها الإمارات العربية المتحدة مرتبطة أساسا ببداية رحلات بين إسرائيل والإمارات العربية، وخصوصا دبي. وهذا الموضوع ليس فقط ستكون رحلات عادية، ولكن ستكون رحلات كثيرة جدا، لأن هناك طلب كبير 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 جدا من الإسرائيليين يريدون أن يزوروا دبي، لدرجة أن وسائل الإعلام أو بعض المواقع الإسرائيلية الإخبارية تحدثت عن اكتساح. يقولون بأن الإسرائيليين سوف يكتسحون دبي. وهناك تقديرات لحد الآن تقول بأن هناك 50,000 إسرائيلي سوف يزورون دبي في شهر دجنبر فقط. بل وذكرت بعض المصادر أنه في حالة استمرار ارتفاع الطلب على السفر إلى دبي، فمن المحتمل جدا أن يصل عدد الإسرائيليين الذين سيزورون دبي إلى 100,000 في شهر واحد. انظروا إلى هذا الرقم الكبير جدا. هذه الرحلات التي سوف تذهب إلى دبي وهذا الكم الكبير كان لابد له من تأمين، لابد أن يؤمن الإسرائيليون الذين سوف يزورون دبي. ولذلك فالإمارات العربية المتحدة اتخذت هذا القرار حتى يكون مقام الإسرائيليين السياحي في ذلك الشهر مؤمنا. ولذلك المصادر التي تحدثت إلى رويترز قالت بأن هذا الأمر، أمر تعليق التأشيرات، هو مؤقت فقط ولدواعي أمنية. لنكمل المعلومات عن الاكتساح الذي يقال عنه الاكتساح الإسرائيلي لدبي. كما قلت 50,000 إسرائيلي. هذا 50,000 سوف يتم نقلهم إلى دبي عبر ما يقرب من 300 رحلة في دجنبر فقط. وسوف تؤمن هذه الرحلات، سوف تقوم بتأمينها 5 شركات للطيران. هذه الشركات منها شركة فلاي دبي، شركة العال الإسرائيلية المعروفة، وشركة أركيا، وشركة إسرائيل. ومن المحتمل جدا أيضا أن تكون من بين تلك الشركات حتى إير أرابيا الإماراتية المعروفة. والإمارات العربية المتحدة التي اتخذت هذا القرار بتعليق منح التأشيرة للمواطنين لم تتخذ فقط هذا القرار ولم تكتفي بهذا القرار، ففي الشهر الماضي أيضا اتخذت قرارات تاريخية ومهمة جدا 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 في المجال بعض القوانين، ولها ارتباط أيضا بتنقل الإسرائيليين ومقامهم في دبي. الإمارات العربية المتحدة قامت بتغيير العديد من القوانين الأحوال الشخصية، من أهمها هو قانون السماح بتناول المشروبات الكحولية لمن هم ابتداء من 21 سنة فما فوق. يعني لم يعد هذا الفعل مجرما. لكن القرار الأخطر الذي اتخذته الإمارات، والذي أكيد
100% و1000% له علاقة بالسياح الإسرائيليين، فهو رفع التجريم عن إقامة رجل وامرأة تحت سقف واحد بالرغم من عدم ارتباطهما بعقد زواج. يعني الآن في الإمارات، في دبي وفي الإمارات، يمكن لأي شخصين ذكر وأنثى مثلا أن يقيم في مكان واحد وتحت سقف واحد، سواء في غرفة فندق أو منزل أو أي مكان، رغم أنه لا يوجد بينهما أي رابطة زواج ولا عقد ولا أي شيء. هذه أيضا من بين الأمور التي أعدتها الإمارات العربية المتحدة حتى يسهل مقام الإسرائيليين الذين سيدخلون إلى دبي. مع الأسف الإسرائيليين بالنسبة لهم هذا الحدث ليس حدثا عاديا، رغم أنهم فقط سياح، ولكن بالنسبة لتاريخ إسرائيل، بالنسبة للدولة العبرية التي احتلت فلسطين منذ عقود منذ عشرات السنين من العداء مع الأمة العربية، بالنسبة لهم دخول دبي هو دخول الفاتحين، لأن الآن ستفتح لهم أبواب المنطقة وسيفتح لهم أبواب الوطن العربي كاملا. مع الأسف بطبيعة الحال هذا قرار سيادي إماراتي وتتخذ أي قرار شاءت، لكن الذي يحز في النفس وهو هذه الكم من التسهيلات وهذا الكم من الكرم الذي فات التوقعات. يعني كرم لدرجة أنه تم تغيير قوانين في الإمارات من أجل راحة الإسرائيليين، وفي نفس الوقت العرب يجدون العراقيل ويجدون العقبات ولو كان سيزور دبي فقط للسياحة. مع الأسف هذا هو الوضع الذي وصلنا إليه. هذا الأمر لن يكون فقط خاصا بالإمارات، أنا أظن أنه سيكون خاصا بجميع الدول الأخرى التي طبعت والتي سوف تطبع. إسرائيل الآن ستدخل دخول الفاتحين، والإسرائيليين الآن منتشون انتشاء كبيرا بمسار الأمور الذي أخذته والبنح الذي أخذته الأمور، خصوصا بعد اتفاقية التطبيع الأخيرة التي وقعتها مجموعة من الدول العربية أو التي سوف توقعها مستقبلا دول أخرى. إلى هنا ينتهي هذا البث. أعيد مرة أخرى طلبا وتكرما أن تشجعوا القناة وأن تضغطوا بكثافة على زر الإعجاب، وأيضا تشاركوا الفيديو، ولكن أيضا أهم من ذلك أن تشاركونا بتعليقاتكم أسفل الفيديو. دمتم في أمان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.